يا مساء الخير والجمال عليكم. قصة اليوم قصة عن رحلة إلى العالم السفلي، ويلا نبدأ ونحكي قصة النهاردة. مستنيني ومراقبني على الباب في كل مكان، بس هتكلم واللي يحصل يحصل. مستحيل يحصل كل اللي حصل ده وقاعد كده عادي. حتى لو على موتي هقول برضه وهحكي، ما أنا كده كده ميت زي ما قالولي، ومش هيسيبوني في حالي بعد اللي أنا شفته ده، أو بمعنى صح اللي أنا كنت عاوز أشوفه. أعرفكم بنفسي الأول. أنا اسمي ياسر عوض، شاب في العشرينات من عمري، عندي طموح وفضول كتير. الفضول مش وحش، بس لما بيزيد عن اللازم بتاعه بيدخلك في متاهات انت عمرك ما هتطلع منها سليم. الموضوع بدأ معايا لما كنت في الشغل واخد وردية بالليل، وكنت بشرب سيجارة بدون ذكر المحتوى بتاعها، واكيد حضراتكم كنت فاهمين ايه المحتوى بتاع السيجارة، زي ما بتقولوا كده محشية. وبعدها قلت اقوم، بعد ما خدت السيجاره قلت اقوم اشم شويه هوا بره المخزن. نسيت اقول لكم اللي انا في المخزن ده في مكان صحراوي مش بعيد قوي عن القاهره. وانا واقف بره برفع السيجاره كده عشان اخد نفس، لقيت طيف عدى عليا. فضلت اقول الله، هي بدات تشتغل معايا ولا ايه؟ ما انا كنت كويس. جرى ايه يا جدعان؟ بعدها بدقيقه عدى كذا طيف قدامي ورا بعض. بصراحه ما كنتش فاهم ايه ده. بعدها قلت لا، الحوار ده فيه حاجة، احنا كده بنتسرق، المخزن كده فيه حرامية دخلت عليه. ندهت العم سيوفي وعم غفران اللي هما ماسكين الامن بتاع المخزن معايا. في حد بيسرقنا، في حد بيسرقنا، ولكن مفيش حد منهم رد عليا. بعدها رميت السيجارة وخدت السلاح بتاعي وقربت من الحياة دي. بس كانت المفاجأة اللي ملقتش حاجة خالص، بس كنت شايف ضوء جاي من بعيد. فضولي ما سابنيش غير وانا ماشي ورا الضوء ده. كنت مستخبي خايف من الطيف ده او الناس اللي ماشيه دي عشان ما يشوفنيش، ومش عارفهم ايه اللي جابهم من هنا، ولا دي اثار السيجاره اللي عملت فيها ده. المهم قربت منهم، لقيت حفره كده. فالحفره دي يعني كتير لقيت المنظر ده عمري ما شفته يعني. لما لقيت منظر عمري ما هنساه بدأ معايا كلعنة اخرها الموت. اللي قرب شفت قدامي حفرة حجمها بمعنى الكلمة، أو أوصف لكم المنظر بتاعها بالظبط. هي كانت حفرة كبيرة، كانت ممكن تدخل فيها عربية نجل فيها الحفرة دي. وهي كانت عبارة عن حفرة وفيها طريق آخره باب مقفول. آخر الطريق بتاعها كان باب وكان مقفول، وكان في ناس واقفة قدام الباب ده مستنية حاجة تفتح أو أي حاجة تحصل. أنا مش عارف إيه ده. كنت عاوز أخش وأقرب، بس كنت متردد، وفعلا أنا خشيت. لقيت الكائنات دي اللي بتخش الحفرة دي. أول ما دخلت خدوا بالهم مني وفضلوا يصرخوا ويصوتوا بصوت عالي. فصراحة جريت، خفت، ما حسيتش بنفسي إلا وأنا راجع المخزن تاني. وصلت المخزن وفضلت أنادي على عم عبد الله اللي رد عليا لغاية ما جه. فقلت له أنت ما سمعتنيش؟ ده أنا بصوتي اتنبح عليك وأنا عمال اندهلك. قال لي صوتي إيه يا ابني؟ أنا كنت قاعد بلعب على الموبايل. قلت له بتلعب إيه على الموبايل؟ قال لي كنت بلعب كراش ووصلت الدور ال 300. قلت له كراش ايه يا عم عبد الله انت كمان؟ انا شفت عفاريت وحفره فيها عفاريت كتير. لقيته ابتسم كده بابتسامه وبيقول لي واضح الحته اللي انت جبتها النهارده دي عملت معاك احلى شغل. وعفريت ايه يا مخبول انت او يا مجنون انت اللي بتقول عليه؟ فلقيته بيقول لي سيبك يا عم سيبك، وخلينا نقضي الساعتين بتوعنا مع على خير ونمشوا، ولا تقول لي عفاريت ولا بتاع. فضلت اقول لنفسي عفاريت ايه ده كمان؟ صراحه قلت لا، ده كده ممكن يكون السيجاره. فقلت اما اكمل السيجاره بتاعتي واشوف ايه الموضوع ده، مش حقيقي اكيد يعني. عدى ساعه ورحت في النوم، واما صحيت لقيت ايدي متلجه زي التلج بالظبط. دي كانت كهرباء في جسمي كلها، تحس ان الجسم كله ابيض. حواليا لقيت شخص بعبايه موجوده، عبايه سودا كبيره كده، والعبايه دي مغطيه وشه وجسمه كله زي ما تقول كأنه بيطير يعني، وباين عليه العظمة والهيبة. بس ايه الهيبة دي؟ انا مش عارف. فقلت له انت مين يا عم انت؟ ولا انت مش بجد ولا ايه؟ ولا دي تأثير السيجارة اللي انا شربتها ولا ايه؟ لقيت الشخص ابو عباية ده بيقول لي ما تفكرهاش، هي صدفة، اللي انت شفته ده مش صدفة ولا اي حاجة. قلت له ايه رأيت ايه وشفت ايه وايه الصدفة دي؟ قال لي هتعرف كل حاجة في وقتها بالظبط، بس خليك على استعداد كامل. وساعتها اتفاجئت لقيت عم عبد الله بينادى عليا وبيقول لي يلا يا عم زفت بتاع العفاريت، الورديه خلصت والله بينا نمشي. قلت له واضح يا عم عبد الله الحته اللي انا شفتها دي عامله معايا فعلا حاجات كتيره يعني.
ده حتى أنا لسه مكلم واحد منهم، فقال لي طب يلا يلا عشان نمشوا. قلت له مش فاكر بس يلا على العموم يلا. بعدها مشيت ورحت البيت، عديت على بيت جدي اللي هو في الأول أول دور، وطلعت الشقة بتاعتنا ونمت على طول عشان أنزل الشغل بالليل. أول ما حطيت راسي على المخدة نمت وزي القتيل من التعب بتاع امبارح. بس المرة دي ما حصلش اللي ايدي مسجعة او متلجة، المرة دي صحيت لقيت ايديا زي جمرة من النار، حرارة مرتفعة جدا، تحس اللي هتولع فيها وهتولع في السرير والهدوم بتاعتي كلها. بصيت كده لقيت نفس الراجل قدامي ابو عباية بيطير وبيقول لي بكرة اليوم اللي هتقوم بزيارة الجزء الخاص بنا من العالم السفلي. قلت له انت مين بقى؟ فرد عليا وقال لي هتتعلم كل حاجة في ميعادها. وبعدين لقيت شاور لي بصباعه كده، ولقيت كائنات صغيرة لابسة عبايات برضه مالية الأوضة عندي كلها لدرجة اللي طلعوا فوق السرير، ولقيتهم بيقربوا مني لغاية ما مالوا جسمي كله أو وقفوا عليا كلها أو مشوا عليا بمعنى أصح. وأنا حسيت بنار في جسمي وخاصة في الكتف الشمال، ما حسيتش بنفسي إلا وأنا مغمى عليا. وبعدها صحيت على صوت المنبه وهو بيرن، لقيت جسمي كله مكسر زي اللي مضروب علقة موت ومش قادر أتحرك حرفيا، وكنت حاسس إن الدنيا كلها بتلف حواليا ومش عارف أعمل إيه أو أفرق إيه اللي حصل بين الحلم أو الحقيقة. ده أنا مش عارف إيه اللي بالظبط، بس اللي اتأكدت منه الحقيقة أول ما بصيت في المراية بتاع الصالة ولقيت فيه علامة غريبة على كتفي. العلامة كانت عبارة عن دايرة كده وفيها خطوط كتيرة، وفي نصها كان نص عين. في نص العلامة بتاعتهم دي كان فيه نص عين. اتفزعت من الخوف وما كنتش عارف أعمل إيه. طب يا ترى لو رحت الشغل النهاردة إيه اللي هيحصل؟ بعدها قررت قلت مش رايح الشغل ده، يتحرق المخزن على اللي فيه، مش رايح. ودخلت أكمل نوم، بس المرة دي ملحقتش أنام، ولقيت صوت حاجات كتير بتذبذب حواليا، والراجل أبو عباية ده جه تاني فضل يقول لي هو أنت كده مفكر إن أنت هتقدر تهرب من القدر بتاعك ولا هتلعب معانا؟ لا أنت مصيرك هيكون الموت. قلت له بس أنا مش عارف أروح لكم حتة فين، أنتوا أكيد هتموتوني. فرد عليا وقال لي مفيش مفر، اللي هيحصل هيحصل، والرفضت دي هتبقى ضربتها الموت. قلت له وانا مش موافق ومش هتحرك ولا هعمل اي حاجه من اللي انتوا عاوزينها ومش هسمع كلامكم خالص. وقتها لقيت جسمي كله بيتكهرب كاني بتعذب بكهرباء ومش قادر انطق ولا باي حرف، وبدأ جسمي كله بيتنفض وحاسس بألم ما حدش يقدر يتحمله. بدأت أحاول أنطق حتى وأقول لهم خلاص أنا موافق أروح. في اللحظة دي لقيت رجعتني لطبيعتي تاني، ولقيته بيقول لي التلاعب بينا ضريبة أصعب من الموت. ما كانش قدامي غير اللي أنا ألبس وأمشي وأروح الشغل، وفعلا نزلت وركبت الأتوبيس ورحت الشغل. بس فضلت قاعد فترة مفيش أي حاجة حصلت من اللي أنا شفتها امبارح. لقيت عم عبد الله جه وبيقول لي مالك يا عم في إيه؟ يعني قاعد كده ما بتعملش أي حاجة ولا بتشرب حاجة، إيه تبت خلاص؟ قلت له النبي يا عم عبد الله هي مش ناقصة هزار دلوقتي، انا محتاج ابقى فايق طوالي. فرد عليا وقال لي عفاريت برضه؟ لا ده انت كده شكلك خرفت وابعد عني يا عم. بعدها سابني عم عبد الله وحصل زي امبارح بالظبط. لقيت كائنات كتيرة بتتحرك للحفرة دي وانا ماشي وراهم، بس المرة دي مش مستخبي، ومحدش منهم عمل لي حاجة زي امبارح ولا صرخوا ولا اي حاجة، بس كانوا عمالين يبصولي. وصلت للحفرة دي ونزلت فعلا فيها وفضلت امشي مسافة طويلة، ما كنتش عارف المسافة كبيرة وكل ده ليه، بس وصلت للبوابة في الاخر ولقيت كلهم واقفين قدام البوابة ومش بيدخلوا وعاملين يبصولي كلهم مستنيين يعني اللي انا اخش. فقلت لهم انتوا عاوزين ايه بالظبط؟ لقيتهم مردوش عليا وكلهم باصين على كتفي. وبعدها بصيت على البوابة، بعدها قربت للبوابة لقيت اللي فيه مثلث موجود فيها وجواه نص عين نفس الرسمة اللي على كتفي بالظبط. فحطيت ايدي على كتفي وشفت حاجات عمري ما هنساها. شفت الجحيم بعيني زي ما في الافلام والمسلسلات، نار وبركان وكل حتة فيها ولعة وناس شكلها زي الشياطين
عايشين تحت الأرض. كانت حياتهم عادية خالص. فضلت أرجع لورا من المنظر ده، بس لقيت الكائنات دي الغريبة دي اللي شبه الأرواح فضلت تزجني لجوه لحد ما رمتني من فوق الطريق البوابة. فضلت أصرخ بأعلى صوت عندي. كانت المسافة كبيرة جدا للقاع بتاع البير ده أو آخر الطريق ده، لدرجة إن أنا فضلت حوالي 3 دقايق بنزل فيها وأنا بجع. وكنت كل ما انزل أكتر الدنيا بتضلم أكتر، والظلام كان عادم، مفيش. عمري ما شفت كده. والأكسجين بدأ يقل معايا لدرجة إن أنا فتحت بقي كله للآخر وبرضه مش قادر أخد نفسي، لغاية ما وقعت للقاع ومحصلش أي حاجة، كأني واقع من على العتبة، يعني مش واقع من الارتفاع الرهيب ده كله. الدنيا كانت مظلمة نهائي، مفيش أي ضوء خالص، ومش قادر أشوف أي حاجة. وأول مرة أحس إن الضلمة شخص عايش جواها. المحيط من الظلام مش قادر أنسى شكله. طلعت الموبايل من جيبي وفضلت أدوس على زرار الباور عشان ينور، بس ما فتحش خالص. لكن الموبايل مش راضي يفتح خالص ولا راضي يعمل صوت الفتح بتاعه، كأن المكان معرض للنور أو معترض على أي نور يكون موجود. سمعت صوت من بعيد بيناديلي وبيقول لي ياسر، ولكن الصوت متقطع، مش سامعه كويس، وبدأ يكرر كتير لغاية ما حسيت إن الصوت ده نابع من جوايا أنا، من ودني نفسها. سديت ودني، ولكن الصوت كان أكتر وبقى واضح أكتر من الأول. فضل الصوت بيقول لي غمض عينك يا ياسر، غمض عينك. أنا ما كنتش فاهم هو عاوز إيه بالظبط، بس فضل يقول لي غمض عينك. فرديت عليه قلت له إزاي يعني؟ قال لي الضلمة ما بتبانش غير بالضلمة، ما تشوفهاش غير بالضلمة. غمضت عيني فعلا واتنفضت من المكان، لقيت شفت حاجات كانت موجودة فيه. جيت افتح عيني تاني لقيت كل حاجة مظلمة تاني. فقفلت عيني تاني لقيت كائنات كتير جدا حواليا وشكلها مرعب، وكلهم لابسين عبايات زي اللي كان بيطير عندي بالظبط. المكان كان عبارة عن أرض من الجبال وكل حاجة فيها سودة، حتى أنا مش قادر أميز أي ضوء أو أي مكان مميز في المكان ده كله. وإزاي أنا شايف؟ فلقيت الصوت ده تاني بينادي، لقيت الصوت ده بيقول لي الضلمة بتنور نفسها وما بتحتاجش النور، فمش هتشوف الظلام إلا بالظلام. قلت له يعني إيه يعني؟ مش شايف؟ أنا مش هشوف يعني ولا إزاي يعني؟ وانتوا مين وعاوزين مني إيه؟ واشمعنى اخترتوني أنا؟ قال لي هتتعلم كل حاجة في وقتها، بس بص حواليك كده ودجك في كل اللي انت هتشوفه، وزي ما قلت لك الضلمة مش هتشوفها غير بضلمة. قلت له انا عاوز امشي من هنا، وفضلت اجري زي المجنون في المكان ده، وكنت حاسس ان المكان بعيد، بيبعد نفسه عني ومش بيخلص، لغاية ما وصلت الباب. فتحت الباب ده وصلت الباب تاني، وفضلت كده كتير لغاية ما وصلت للأوضة. حسيت ان هي أوضة كبيرة في نهاية الترجة، كأنها في سراب او مش عارف ايه ده. المهم دخلت الأوضة دي وما كنتش شايف فيها أي حاجة مع إني مغمض عينيا. تلقائي فتحت عينيا ولقيتني شفت كل حاجة عادي جدا، والمكان كان فاضي ومفيش غير رسوم على الحيطة وأشكال غريبة كأنها حضارة قديمة وكانت أكل، كأن البشر اتحولوا بتوع العبايات دول. بعدها لقيت باب ظهر في الحيطة، دخلت منه ومشيت في نفس السرداب تاني، وكان شبهه بس المرة دي كان ضيق والأكسجين بدأ يقل أكتر ما هو قليل أصلا. فضلت أمشي وأعرج جدا لحد ما وصلت لأوضة تانية، بس بابها كان صغير. حاولت أحشر نفسي وما كنتش عارف لغاية ما لقيت هوا شدني أو زجني كده لجوه. كان في الأوضة دي أقزام قاعدين في الأوضة، كانت مظلمة جدا. ولعت الكشاف بتاع الموبايل بس مرضيش يقيد برضه تاني، وغمضت عيني ما كنتش شايف اي حاجة برضو على الاطلاق. فضلت اصرخ بهستيريا انتوا مين وعاوزين مني ايه؟ موتوني ومش هعمل كده. فضلت اخبط براسي على الحيطة جامد وقلت هموت، نفسي امشي ومش هتاخدوا مني حاجة برضو. اتفاجئت لقيت الاوضة وسعت قوي والحيطان اتحولت لسفينة. فضلت اقول عاوزين مني ايه؟ اظهروا، انتوا خايفين مني ولا ايه؟ وما حدش رد عليا برضه. لقيت باب تاني ظهر
بس المرة دي ما كانش في سرداب ولا أي حاجة. لقيتني رجعت للمكان المظلم ده تاني اللي أنا لازم أغمض فيه عيني. لقيت الراجل أبو عباية ده ظهر لي بيقول لي كل ده وما فهمتش؟ قلت له أفهم إيه؟ وإيه اللي انتوا ماشيين فيه ده؟ دي مراحل العذاب اللي هتعيش فيها من النور والشمس والظلمة، والأوضة الأولانية دي كانت مرحلة لتحويل الكائنات دي. قلت له إزاي يعني؟ مش فاهم، انتوا جن ولا عفاريت؟ فرد عليا وقال لي احنا زي ما بتقولوا كده نص بشري ونص جن، والمكان اللي احنا فيه ده الهوية في العالم السفلي، حتى ما كانش فيه مكان للجحيم. قلت له يعني ايه؟ انا مش فاهم، انت بتقول ايه اصلا؟ قال لي احنا كنا قبيلة من البشر، ولكن في سنة من السنين كده جد من جدودي لقى ممر للعالم السفلي في احد الجبال، ففضلنا قاعدين هنا في النعيم تحت الارض. وبعدها ما كنا مضطرين في الحياة عشان الهروب من البشر، عشان كانوا بيهاجمونا طوال، عشان كانوا بيهاجمونا دايما. وفضلنا دخلنا لغاية ما وصلنا للجحيم، وكان الرجوع مستحيل لغاية ما وصلنا الهوية دي. وعشان نشوف الضلمة عمينا نفسنا بإيدينا لغاية ما بقينا على الحال ده. افتكرنا اللي احنا في نقمة، ولكن مع الوقت اكتشفنا اللي احنا في نعمة، واتجوزنا من الجن وعشرنا الجن لغاية ما بقينا كده زي ما انت شايفنا، لنا سلطة. وهيجي الوقت اللي احنا هنطلع مرة تانية للحياة وناخد حقنا. فرديت عليه وقلت له هتطلعوا تعملوا ايه؟ ابتسم كده ابتسامة وقال لي انت مجرد واسطة بيننا وبين العالم، اوعى تفتكر اللي انت الوحيد اللي جيت هنا، لا، ارواح كتير. الارواح اللي كانت بتدخل معانا من فوق دي كانت ارواح ناس زيك كده، ودخلت معانا الجحيم دلوقتي. فرديت عليه وقلت له وده هتعملوا بيه ايه بقى؟ فرد عليا وقال لي هتشوف، ما انت هتبقى واحد منهم. فقلت له لا، انا عاوز اطلع من هنا وعاوز امشي، ومش هعيش معاكم وهعمل اللي انتوا عاوزينه من بره. قال لي انت كده كده هتطلع وهتعمل اللي احنا عاوزينه. قلت له بس مش هتاخدوا مني حاجه غير لما توروني الامان او تدوني الامان. ابتسم وقال لي انت فاشل يا ياسر، وكلهم فشلوا واغبياء، وكده كده كتير بيسيطروا على عقولكم وانتوا ماشيين وراهم طول حياتكم كلها حرب وآلات مسخرة وأيادي بعقول البشر وشريرة، ما بيهمهمش غير مصلحتهم. قلت له وانتوا بقى ايه اللي هتصلحوا في ايه يعني؟ قال لي هتشوف كل حاجة بس ما تسبقش الأحداث، كل حاجة هتعرفها في ميعادها. قلت له انا كده عرفتكم، انتوا الماسونية صح؟ فضل يضحك ضحكات كتيرة متقطعة كده ويقول لي احنا اللي هنصلح اللي هم فسدوه. قلت له يعني ايه؟ قال لي مش مهم، المهم ان مش احنا مختلفين عنهم تماما. هيجي اليوم اللي هنطلعوا للنور بره، والمطلوب منك دلوقتي اللي توصل اللي حصل ده كله للعالم كله. وانا مش هموتك زي باقي الارواح اللي موجودة، لا، انا هخليك تعيش لغاية ما تشوف اللي هيحصل ده بعينك، بس تحب تسيطر. فقلت له وانا مش عاوز اعمل اي حاجة. قال لي سلام يا ياسر سلام. وفجأة لقيت باب اتفتح قدامي واتشديت لجوه زي المغناطيس، وكنت موجود في مكان كده زي ثقب اسود لغاية ما صحيت من الصبح. لقيت نفسي مرمي في الصحراء جنب المخزن. رحت البيت وكان قراري الاول والاخير اللي انا مش هروح الشغل ده تاني ومش هتكلم في الكلام ده. ولكن كان كل يوم بيظهر وبيهددني ويقول لي قول واحكي، ولو ما نفذتش اللي طلبناه منك والعلامة اللي على كتفك دي مرحلة. لغاية دلوقتي وانا بأنب نفسي جدا. ولكن الغريب اللي ما كانش حد بيشوفه من الناس دي غير انا، ودي قصتي اهي وبعتها، بس مش عارف ايه اللي هيحصل منهم. ملحوظة من القصة اللي تم حجز ياسر للعلاج في الأمراض النفسية شديد، وفي تلف في عقله، بيتخيل وبيشوف حاجات ما بتحصلش. يا ترى ده كان قصده ايه الراجل اللي باين، وهو عايش تحت سيطرة مين؟ وكل ده من خيال ياسر، ولا تفتكر ايه بالظبط؟ هل كان حقيقي اللي هو الكلام اللي ياسر بيحكيه اللي هو فعلا راح للعالم السفلي؟ لو من وجهة نظرك اللي انت شايف فعلا ياسر راح العالم السفلي، اكتب لنا في التعليقات تحت وقول لنا ايه رأيك في القصة.
وبكده تكون حلقة النهاردة خلصت وقصة النهاردة خلصت. ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد، وشكرا والسلام عليكم.